انا شريفه حجوجيه ادريسيه. Bien sûr que الشرفة الحجوجيين معروفين بالصفا والنيه. اجدادي هما الادارسه، مولاي ادريس الاول والابن ديالو مولاي ادريس الثاني. وكما عارفين، الادارسه نهار جاو للمغرب استقروا بمدينة فاس ومكناس وتاونات. جدي مولاي ادريس الاول كان ملك عظيم، هو اللي اسس مدينة فاس سنة 789، وكانت هي العاصمة للمغرب. وكما عارفين، مدينة فاس مدينة العراقة والتراث. مدينة فاس هي مدرجة في اليوم الموروث العالمي من طرف اليونسكو، وهي أفضل حارس التقاليد الدين الإسلامي. والاصل ديالي، اللي هو الاصل ديال الاجداد ديالي الشرفاء الادارسه، للاسف ماشي مغاربه، لكن عاشوا في المغرب وتبارك الله توسعوا في المغرب. والاشراف الادارسه هم من السلالة الحسنيه، من الاسر الحجازية الهاشميه، وكما عارفين هما من سلالة الرسول عليه الصلاة والسلام، من ابنته لاله فاطمة زهره والزوج ديالها امير المؤمنين علي بن ابي طالب. ومن عاداتنا وتقاليدنا نشر الحب والخير، والقسم اللي عندنا في الاعراف ديالنا: ديرها ب100 وليه ولا ديرها بشريفه حجوجيه.